سلام كبرات تخطاتلتي نحز دما ناباكم زحرنايم وانا من قداسين معبالتات كم صعب وادينا لكم لنا كساب موداتا كتكاتلنا channelنا سبسكرايب تجبروا نعدم ناب زرزرو مبيلنا كاب حدا منستر بلصقنا زخونه منستر برهانو ايثيوبيان ناب 225 مليون زخونه حزب حزنا مس كبابي 4 مليون حزب زلوا ايرترا بتسعنو محبراوي مرخبتات نكراخب ينخالنا نكبل غاليصم اتي منستر استودبا كايدا اب محبراوي ميديا يبلنا نكبلون لعلنا ميديا ايرتراويان امسكروم لوخ أمريكان شمونت أجراتن ناب ماخل سلطنة داعم وحدة تقدلتي نبر تجري عدة كايدوم لوخات أوروبا حبرتن أمريكا كندا بريطانيا جابان شودن فرنسا دنمارك أبكل تجري تقدلتي نبر نمحواي أبز تاج ماخل سلطنة داعم وحدة عدة كايدوم توم لوخات أب ميازيا خلتشحن عسر شعاتن سرحوز جمرة ماخل سلطنة عدي براخ عدة يوم كايدوم أب برنامج لمعات حبرات هجرة دايركتوريت داعم وحدة تقدلتي نبر باسل علامات عدة داعم مسرح وده تقادلتي زكاير زلوم عبالن معزاب مهانو قليصوم عبا ورح ميازيا نايز عمس سرحيتات جمرة معسكر عادي براخ اتحاباري زخونو اتو اساي قرمدن ابتي سومن استا تخلت ميتي تقادلتي نبر يسلطنون كابتي معسكر يلقو كام زلو قليصوم اتي ماخل استا 5 شح تقادلتي نبر ناب حبرسب كام زوادون قليصوم عبالات الستا كل العفار ناب إيرترا إدوم هيبوم عب كل العفار عب زون غلطة زنبرو عبالات الستا كل العفار مسعدكم كاب برحلة ناب سراويت حاج أبراهيم عثمان عليو تسأمبيرو مالوم بزحال تتولد عفار ون تلاخي بلسقنا زخونا أول 4 نايتقومو انبيتا كاب زحلفة صوم رمضان جميرو كقبرو مصنحوم يذكريم إيلون ماسك كونتراتو أبكيعو كاب وايت هاوس تسنابيتلهم بريزيدنت ترامب كم تقويات صاري كفلي بقاعات منقس جيروز مزازو بلينر إيلون ماسك كاب وايت هاوس تفانيلهم إيلون ماسك أبوان سلطانو أشحات منقستاوي سرحاتات كمزعصون أمريكا تلقسو زنبرت $1 بليون دو كبل كمزقبري قلسيوم إيلون ماسك بيكس قلسو كمزقلسون تخوينو ترامب نزهابو مزنت بمسقان ولادا سرح دو يبلنبر اتي زقمة دوج مالتوون Department of Government Efficiencies تبع منقستاوي تكالجن كم زغسل عملكيتلهم إيلون ماسك بربع كوايت هاوس جبو فانوا كم استقبل البي بي سي عرقاقي زيلو اتي تباهيو زنبرة جزاوي مزنت بمودو موصوون تثبيت كم زتقبل كوا انت نبرة انا اجندا ترامب بقلوع دحري من كاف مخانقن ازرارب غير ولو إيلون ماسك ابتي ناي عرسو زخونه زونونو اكس كم تي مدبي كم حدا فولي سرحتنيا منقسي جزاي زوتو ديو اخيلو علو بمبال منقسي زباخونه جنزب عب مقدال بريزيدنت ترامب نزوهابني عدل زي مسجن كبل صحيفهم اتي عبدو افريكا تولدو زعبي بلنرال كم حدا فولي سرحتنيا منقستي بتي توهابو حدش مزنت عب عامت 230 معلتات كسرح حلافنت توهابو من بارون يذكريم كابتا ترامب قال محلا زفصملا 10 طري انت صبصبون عب موداتا غومبت عدم سلطانو كبقع تزبيت يقبر نيريم انتخونه جن مسك قدمي معلتات ترامب $1 تريليون كاب قرصن جبرن بمكاب عب مكلخال كبعلو موسانو بتري نقفو نيريم نسو كم زغرزن تخوينو مس معخل بي بي سي عب زنبر قال محتت اتي ترامب زقربو امامه نتي منقس فيدرال زلو حصرتات مليسو زغادد كم زخونه بممغات اتي وسانه نتي نسو زمرحو كفلي منقسي دوج زنا اس كم زخونه ون غليصوم إسرائيل أب غازا مرح حماس محمد سينوار كم استقتل قليصام قدم منستر إسرائيل بنيامين نتنياهو حدم كابتوم أب إسرائيل أزيوم تدليتي زخونون حماس سبات حد زخون محمد سينوار بحالة إسرائيل كم استقتل أفليتوم محمد سينوار بحمشة جنبات أب دوباوي كان يونس أب زركب كومبلكس هوسبيتال أوروبا عبي متقعة أير إسرائيل علامة كم زخون حبيرام سراوت إسرائيل أبتي وان أبتي متقعتين حدا تحت مريت زنبرة تانكر حماس حيالو أبيات صحفة كم زعنوه قليصونيريم أب غازا بحماس محدر ايجنسي سيفيل مكلخال بتي متقعت 28 سبات كم زوتو كوانت جلسم سينوار بهوت علو ديو مويتو جن استحبر حبريتا يلنيم اب شوعه تقمت 23 اب لعلي اسرائيل تفصم متقعتي حانسا بزخنن حاو محمد سينوار استباله يحيى سينوار اب زحلف ورحي تقمتي بحالته اسرائيل كم استقتل بي بي سي صبصبو منبارو يذكريم اب منغو اسرائيلن حماس نزل گجت 10 اوارح زقصل خوينم استفلالي سمعات مقراز تخسي كوانت تجبرم جنا نباري فتح جن كساب حزاير خبنيوم
እሳቱ ጎመራ ኢትዮጵያ ብርቂ ዝተባለ ሰማያዊ ላቫ አመንጩ። ኢትዮጵያ ኣብ እሳቱ ጎመራ ሳሕቲ ዝረአ ዘሎ ሰማያዊ ላቫ በመፍንጃሩ ሳሕቲ ዝረአ ፍጻመ ትዕዘብ ከም ዘላውን ተመላኺቱ። እቲ ሰማያዊ ላቫ ምስቲ ኣብ ኣውራጃ ጃቫ ኢንዶኔዥያ ዝርከብ እሳቱ ጎመራ ካህዋ ኢጅን ዝመሳሰል ምዃኑ ዝንገረሉ ኮይኑ ንመጀመርያ ግዜ ካብ እምባ ዝውሕዝ ላቫ ከም ዝኾነ እውን ተመላኺቱ። እቲ ሰማያዊ ሓዊ ዝመስል ተርዮ ብሰንኪ ላቫ ዘይኮነስ ኣብ ስንጥቆታት እቲ እሳተ ጎመራ ዝሃድሙ ሳንፈር ጋዝ ብምንዳድ ዝወፅእ ከም ዝኾነ ተገሊጹ። እቶም ክሳብ 600 ዲግሪ ሴንቲግሬድ ሙቐት ክበጽሕ ዝኽእል ውዕያት ጋዛት ምስቲ ኣብ ኣየር ዘሎ ኦክሲጅን ምስ ዝራኸቡ ይቃጸሉን ድሙቕ ሰማያዊ ሓልሃልታን ይፈጥሩን እዮም። እቲ ኣብ ካዋህ ኤጀን ዝርከብ ከም መብዛሕትኦም እሳተ ጎመራታት ትክክለኛ ላቫ ልሙድ ቀይሕ ኣራንሺ ሕብሪ ክኸውን ከሎ እቲ ዝነድድ ሳልፈር ግን ዝበረህ ሰማያዊ ምስሊ ላቫ ይፈጥር እዩ። እዚ ድማ ብለይቲ ጥራሕ ዝረአ መስተንክራዊ ትርኢት እዩ። ኣብ ደቡብ አፍሪካ ተታሒዞም ዝነበሩ 22 ኢትዮጵያውያን ተፈቲሖም። ፖሊስ ኩተንግ ከም ዝሓበሮ እንትኮይኑ እቶም ኣብ 16 ክሳብ 26 ዓመት ዕድሜኦም ኢትዮጵያውያን ግዳይ ዘይሕጋዊ ምስጋር ደቂ ሰባት ምዃኖም ይእመን እዩ። እቶም ኢትዮጵያውያን ትማሊ ተሓቢኦምሉ ዝነበሩ ገዛ ኣብ ዘካየዶ ዘመተ ከም ዝረኽብዎም ዝገለጸ ፖሊስ ሰለስተ ካብኣቶም ኣብ ኣዝዩ ኣሰካፊ ኩነታት ከም ዘለውን ናብ ሆስፒታል ከም ዝተወሰዱን ሓቢሮም። ገለ ካብኣቶም ክሳብ 8 ወርሒ ኣብቲ ገዛ ተኣሲሮም ከም ዝነበሩ እውን ተመላኺቱ። እቶም 22 ተታሕዙ ኢትዮጵያውያን ትማሊ ዝተረኸቡ ካልኦት 44 ኢትዮጵያውያን ቅድሚ ሒደት ሰሙናት ኣብ ተመሳሳሊ ገዛ ምርካቦም እዮም። አካየዲ ዛራ ሚዲያ አቶ ስታሊን ገብረስላሴ ምስ ፕሬዝደንት ኢሳያስ አፈወርቂ ተረኺቡ። ትማሊ 28 ጉንበት 2025 አካየዲ ዛራ ሚዲያ ዝኾነ ትማሊ 28 ጉንበት 2025 አካየዲ ዛራ ሚዲያ ዝኾነ ጋዜጠኛን ነጣፊ ማሕበራዊ ሚዲያ መራኸብታት ዝኾነ አቶ ስታሊን ገብረስላሴ ምስ ፕሬዝደንት ኢሳያስ አፈወርቂ ኣብ ዓዲ ሃልዮ ተረኺቡ ዝርርብ ከም ዘካየደ ቤት ጽሕፈት ርክብ ኣካይዶም። ምስ ፕሬዝደንት ኢሳያስ አፈወርቂ ኣብ ዓዲ ሃልዮ ዝርከብ ቤት ጽሕፈቱ ርክብ ያካይዶም። ጋዜጠኛ ስታሊን ገብረስላሴ ኣብ መልእኽቱ ከም ዝሓበረ እንትኮይኑ ንህዝብታት ኢትዮጵያን ኤርትራን ብምኽንያት 24-27 ጉንበት 1991 በዓል ናጽነት ኤርትራ ኢትዮጵያን የውሃና ክብል ገሊጹ። ጀነራል ሳሞራ በመንግስቲ ሓድሽ ሓላፍነት ከም ዝተዋሃቡ ተገሊጹ። ካብ ጀነራል ሳሞራ ብተወሳኺ ሌተናል ጀነራል ዮሃንስ ገብረ መስቀል እውን ከም ዝተዋሃቡ ተሰሚዑ። ምንጭታት ምክልኻል ኢትዮጵያ ከም ዝገልጽዎ እንትኮይኑ ኣብ ክልል ዓፋር ኣብ ዝርከብ ወታደራዊ መእዘዚ መደበር እዞም ክልተ ተወለድቲ ትግራይ ዝኾኑ ጀነራላት ክዋሃዱን ከደራጁ ክውደቡ ሓላፍነት ተዋሂቦም ይሰርሑ ከም ዘለዉ ተገሊጹ። ጀነራል ሳሞራ ዮኑስን ጀነራል ዮሃንስ ገብረ መስቀልን ኢትዮጵያ ኣብ ቀጻሊ ዘጓንፋ ወታደራዊ ምትንኻፋት ከመይ ጌራ ክትስተኻኸል ወይም ክትከላኸል ከም ተጥቅዕን ከም ዘለዋ ስልጠና ይህቡ ከም ዘለዉ ይዝንገር ዘሎ። እቶም ምክልኻል ከም ዝብልዎ እንትኮይኑ ጀነራል ሳሞራ ዮኑስ ኣብ እዋን ኩናት ኢትዮ ኤርትራ ዝነበረ ወታደራውን መጥቃዕታውን ምንቅስቓስ ሰራዊት ኤርትራ ዝምልከት ስልጠና ይህብ ከም ዘሎ እዩ ገሊጾም።